عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدين ومتتبعي الأعزاء الأوفياء، كيف بقيتوا؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنتمنى ان شاء الله رمضان يدخل عليكم بالصحة وبالايمان وبالطاعه وبكل ما كتمناو. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الزينة ديال رمضان بابسط حاجة، يعني ممكن تكون عندكم في الدار وهي كتلوحوها، ونبداو على بركة الله. هنا كما كتشاهدوا عندي جوج انواع نتاع هاد الدوائر هادو ديال les mini cupcakes اولا يعني نتاع les soirées، وهذه الكبيرة ديال الطارطه اللي كناخذوها يعني من المحلات اللي كيبيعوا داكشي د لوازم الحلويات، اولا فاش كناخذوا شي طارطه كيعطيونا يعني في ال pâtisserie، هذه كتكون تحت من الطارطه. فكما كتشاهدوا هنا خديت واحد الطبسيل وغادي نشكلو على شكل هلال، وغادي نرسمو بالستيلو ونبدا في التقطيع ديالو. هنايا انا بديت كنقطعو يعني باش غادي نشكل به الهلال ديالنا اللي شاهدتوه معايا في اول la vidéo، اللي كيجي صراحة زوين وكنبدلو به المنظر. هنايا قطعت هاد جوج ديال الرجيلات وقطعت هادوك ستيتوين على شكل هليلات صغارين. هادو غادي نلصقهم في واحد الضوء اللي كنلصقو في الحيط، يعني كنزينو به في رمضان. صافي كنقطعوهم على هذا الشكل يعني، وكنخشي وحده في اخرى باش كنحصلوا على الرجيله ديال الهلال، وكنلصقوه بالكولا. هنايا مشى ليا الجزء كنت كنلصقو. فصافي هذا هو الشكل ديالو النهائي فاش كيوجد. كنعاودو نقطعو هاد النجيمه يعني بداك الاطراف اللي بقاو لينا، وهذا هو الشكل ديالو النهائي. يعني كنلصقوا هذيك النجيمه فيه من الداخل اولا من الفوق، اولا كيبقى لكم الاختيار نتوما شنو بغيتو. صافي وكنزينوا به بحال هكذا يعني المائدة ديال الافطار اولا فوق ال coin، اولا يعني يمكن لكم تحطوه فين ما بغيتو. وهانتوما كما كتشاهدوا يعني كيجي المنظر ديالو مزيون، يعني كندخلوا واحد الفرحة على الوليدات ديالنا. وهنايا من بعد ما لصقت هذاك الخيط ديال هاد الاضواء، يعني هاد الضوء راه كيتباع عند droguerie اولا يعني عند محلات مختصين في هادشي ديال التريات وديال البولات، وهذا كتجبروه عندهم. لصقت فيه هنا كما كتشاهدوا هذوك الهلالات، وحاولت نعمل هذوك الدميعات حتى هما بداكشي اللي كيبقى ليا. صافي وكنلصقوهم يعني كنزينو به حتى هو. فهذه يعني فكرة بسيطة بغيت نشاركها معكم، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم وتقبلوا على la vidéo ديالي. وكنتمنى مرة اخرى رمضان ان شاء الله يكون شهر خير عليكم وبركات، وكنتمنى ان شاء الله نعاودو نتلاقاو في فيديو جديد مع شهيوات رمضان. وما تبخلوش عليا، اللي كان اول مرة كيدخل القناة ديالي ما تنساش تشترك وتفعل الجرس باش هكذا ان شاء الله يوصلكم كل جديد، وخليت لكم الراحة.